الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد بن عبد الله. البشارات التي بشر بها النبي صلى الله عليه وسلم برمضان هي أنه قال: أتاكم شهر رمضان شهر مبارك فرض الله عليكم صيامه تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار وتصفد فيه الشياطين فيه ليلة خير من 1000 شهر من حرم خيرها فقد حرم. فبشر في هذا الحديث ب8 بشارات، وفي الحديث الثاني بشر ب6 بشارات. قال: إذا كان أول ليلة من رمضان فتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وسلسلت الشياطين ومردة الجن، وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. فبشر ب6 بشارات في هذا الحديث. وكان السلف رحمهم الله يولون هذه البشارات باهتمامهم، إذ كانوا يدعون الله 6 أشهر أن يبلغهم رمضان، فإذا بلغهم رمضان دعوا الله 6 أشهر أن يتقبل منهم رمضان. وكان من دعائهم: اللهم سلمني إلى رمضان وسلم لي رمضان وتسلمه مني متقبلا. فأبشروا يا أهل رمضان بهذه البشارات، وفقنا الله لما يحبه ويرضاه. 8 البشارات أولها قال: أتاكم شهر رمضان. البشارة الثانية قال: شهر مبارك. البشارة الثالثة قال: فرض الله عليكم صيامه. البشارة الرابعة قال: تفتح فيه أبواب الجنة. البشارة الخامسة قال: تغلق فيه أبواب النار. البشارة السادسة قال: تغل فيه الشياطين. البشارة السابعة قال: فيه ليلة خير من 1000 شهر. البشارة الثامنة قال: من حرم خيرها فقد حرم. أما البشارات ال6 التي في الحديث الثاني فهي أنه قال: تغل فيه الشياطين ومردة الجن. الثانية قال: تغلق فيه أبواب النار فلا يفتح منها باب. الثالثة قال: تفتح فيه أبواب الجنة ولا يغلق منها باب. الرابعة أنه قال: وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل. البشارة الخامسة أنه يقال: يا باغي الشر أقصر. البشارة السادسة أنه قال: ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. وصلى الله على محمد. ننثر أدبا نشعل همما نرفع حجوبا نبذل في دعوتنا السبابا في أفياء رمضانية في أفياء رمضانية.